بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. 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 ما أغنى عنه ماله وما كسب. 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 سيصلى نارا ذات لهب. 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 وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب.